السلام عليكم، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة. مرحبا بكم في قناتي، قناة كويزين لابير. اليوم راح تقدم لكم وصفة الكباب، طاجين الكباب. هذا الطاجين سهل وبنين بزاف، يولم للضياف، يولم في المناسبات، ويجي سهل للتحضير وما فيش مقادير بزاف. بسم الله. المقادير: لازم لنا اللحم، تحبوا اللحم بقري، اللحم غنمي كيما حبيتو، دي مورسو تقطعوه امراس. ولازم لكم بصله كبيره مبشوره، لازم بصله كبيره باش المرقه تاعكم تختار لكم، ديروش بصله صغيره، بصله شويه كبيره. ولازم لكم المعدنوس، حبيبات بيض، 6 حبات بيض باش نعقدوا بيهم، والبطاطا هذه من بعد نقلوها. ولازم لنا كمشه حميصه، لازم لنا فلفل الكحل، القرفه، الملح والزيت. Ce qu'il faut pour la recette de kebab: un grand oignon râpé, de la viande, 2 œufs, des pommes de terre pour les frites, du persil plat, une poignée de pois chiches, 3 cuillères à soupe de l'huile de table, poivre noir, cannelle et sel. نبداو دوك في التحضير. نشعلوا الفرن تاعنا، بسم الله. نديروا الزيت، قيس 3 مغارف، 3 ملاعق ولا 4. هذا الوصفه تحب شويه زيت. نديروا البصله تاعنا المفرومه، نزيدوا اللحم ونبداو نقلب. نديروا دوك التوابل تاعنا، نديروا الملح، فوالا ما نكثروش خاطش المرقه البيضاء ما تشربش الملح، تجيكم بفي مالحه. نزيدوا فلفل الكحل، سيل، بابغ نوار اي كانيل، ونزيدوا القرفه، ما نكثروش تاع باش ما تكحلناش المرقه. ونقلوهم، نقلوهم مليح. نخلوه يتقلى مليح. بعد ما تقلى مليح نضيفوا له المعدنوس. لازم يتقلى لكم مليح، هذاك البصل لازم يذبل. نزيدوا المعدنوس ودركا نزيدوا الماء. فوالا شوفوا كي تقلوا مليح الوجه تاع المرقه يجي شباب، شوفوا. وعندي انا الحميصه طايبه هذه، ومن بعد باش نضيفها حتى يطيب لي اللحم. ها طاب اللحم تاعنا، دوكا نضيفوا الحميصه باش تشرب شويه البرقه، 5 دقائق ونطفوا. خاطر الحميصه تاعنا طايبه. وهنايا نديروا الزيت باش نقلوا البطاطا تاعنا. فوالا بعد ما قلينا البطاطا تاعنا، الزيت هذا نحوه كومبليتمون كومبلي كامل. نقطروا المقله تاعنا مليح، نحو لها الزيت، نمسحوها مكرقصه من برا هكذا باش ما تنحرقش. نعاودوا نشعلوا الفرن ونعاودوا نرجعوا البطاطا تاعنا بدون زيت. علاش درت هكذا؟ باسكو بعد تبعوني راح ندير المرقه، والمرقه فيها زيت باش ما يكونش بزاف. دوكا انا هنايا راح نكسر ولاد الدجاج هذا ونخلطو او ميم طون يسخن البطاطا تاعنا. نخلطو البيض تاعنا لي زو، فوالا او ميم طون هي اي تسخن. نسقمو البطاطا تاعنا مليح، وما نديروش دركا معدنوس حتى للاخير، ما نديرش المعدنوس في البيض باش ما يكحليش، باسكو ديجا درنا المعدنوس في المرق.
دركا يبدا تسخن. نفرغوا ولاد الدجاج تاعنا من الفوق، نديروها خبزه بالبيض. دوك تشوفوا هذه طريقتي الخاصه، تجي روعه. هذا كباب ان بو سبيسيال، ما نرموش البطاطا داخل المرقه باسكو الكباب تاع الصح نديروا لي فريت داخل المرقه. انا ما نحبش هكذاك تتعجن بعد تشرب المرقه تولي كي العجين هكذا، باش تقعد لك توجور كروستيونط وبنينه. كملوا معايا الفيديو حتى الاخر. نقطعوا البطاطا تاعنا باش نقلوها، وكملوا الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا لا روسيت كومبلي. هكذا دوكا نملحوها شويه، ما نكثروش باسكو درنا في المرقه. ونقلوها. بعد ما قلينا البطاطا تاعنا، الزيت هذا نحوه كومبليتمون كومبلي كامل. نقطروا المقله تاعنا مليح، نحو لها الزيت، نمسحوها كاسط من برا هكذا باش ما تنحرقش. نعاودو نشعلو الفرن ونعاودو نرجعو البطاطا تاعنا بدون زيت. علاش درت هكذا؟ باسكو من بعد تبعوني راح ندير المرقه، والمرقه فيها زيت باش ما يكونش بزاف. دوكا انا هنايا راح نكسر ولاد الدجاج هذا ونخلطو او ميم طون تسخن البطاطا تاعنا. نخلطو البيض تاعنا لي زو، فوالا او ميم طون هي اي تسخن. نسلمو البطاطا تاعنا مليح، وما نديروش دركا معدنوس حتى للاخير. ما نديرش المعدنوس في البيض باش ما يكحليش، باسكو ديجا درنا المعدنوس في المرق. دركا يبدا تسخن. نفرغوا ولاد الدجاج تاعنا من الفوق، نديروها خبزه بالبيض. دوك تشوفوا هذه طريقتي الخاصه، تجي روعه. هذا كباب ان بو سبيسيال، ما نرموش البطاطا داخل المرقه باسكو الكباب تاع الصح نديروا لي فريت داخل المرقه. انا ما نحبش هكذاك تتعجن بعد تشرب المرقه تولي كي العجين هكذا، باش تقعد لك توجور كروستيونط وبنينه. كملوا معايا الفيديو حتى الاخر. دوكا بعد بدلناها بالبيض طيب هنا نديرو هكذا ونعاودو نحطوها. شوفوا كيفاش تجي روعه. هكا نعاودو نحطوها هكا تجيكم ساهله مهله. وتزيدو طيبوها من تحت باش يطيب لكم البيض مليح. تجي بيان دوغي، لازم تجي ذهبيه اللون. نطيبوها. هاي وجدت الوصفات تاعنا. نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو وهذا البوكله. جربوها سهله وتوالم للضياف بنينه. وما تنسوش تفعلوا الجرس وتابونيو وتشتركوا في القناه باش يجوكم وصفات جديده، وتبارطاجيو وتجربوا الوصفه ان شاء الله وتعجبكم، خاطر تجي بنينه بالبزاف. وهذا الكباب درته في طريقتي انا الخاصه، طريقتي نديرو هكذا. دوك نزيد نقسم لكم وتشوفوا كيفاش خرج. ناخذ اللحم وطابع مليح اللحم، نديرو غير هكذا طايب. اهو خاطش انا فرغ فوقها المرقه، خاطر شنو كان نديرها داخل المرقه تشرب لي تولي كالعجين، وانا ما نحبش البطاطا ما تقعد شابه.
تجي ميم كي تزيدوا لها دوك المرق والحميصه تجي بريزونطابل كي تقدموها للضياف. شوفوا كيفاش جات، شوفوا تجي روعه. والى وصفه اخرى ان شاء الله.